أعزائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما هو معلوم، نجدد دعوة وزارة الصحة لكافة المواطنين والمواطنات للالتزام بقواعد النظافة والسلامة الصحية والانخراط أيضا في التدابير الاحترازية التي اتخذتها السلطات المغربية بكل وطنية ومسؤولية. هذه السلطات تهيب بكافة المواطنين إلى الانخراط والمساهمة بكل مسؤولية وحس وطني، وتدعوهم أيضا إلى التجاوب الإيجابي مع الحظر الصحي في إطار التوجيهات والإجراءات المتخذة لتفادي انتشار الوباء، مع الالتزام التام بالمكوث بالمنازل وعدم الاستهتار بالصحة لتفادي الاختلاط مع أشخاص احتمال إصابتهم بالوباء، ومن ثم نقل العدوى لأفراد الأسرة. في علاقة بالموضوع، أصدرت وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي في أحدث بلاغ لها الحصيلة المرحلية لعملية التعليم عن بعد، وذلك بتاريخ الخميس 2 أبريل 2020. المذكرة تقول أنه في إطار التدابير الاحترازية والوقائية التي اتخذتها بلادنا من أجل مواجهة انتشار وباء كورونا كوفيد-19 بتعليمات سامية من صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، أطلقت وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي ابتداء من الاثنين 16 مارس 2020 عملية التعليم عن بعد، وذلك لضمان الاستمرارية البيداغوجية والتي أسفرت عن تحقيق نتائج أولية إيجابية على عدة مستويات. وفي هذا الإطار وعلى مستوى قطاع التربية الوطنية، ومنذ إطلاق البوابة الإلكترونية تلميتيس والتي توفر مضامين رقمية مصنفة حسب الأسلاك والمستويات التعليمية وكذا المواد الدراسية، بلغ معدل المستعملين لهذه المنصة حوالي 600 ألف مستعمل يوميا، كما بلغ مجموع الموارد الرقمية المصورة التي تم إنتاجها 3000 مورد. وسعيا إلى ضمان الإنصاف وتكافؤ الفرص وتقليص الفوارق بين الأسر التي تتوفر على التجهيزات وتلك التي لا تتوفر على هذه التجهيزات، وأخذا بعين الاعتبار وضعية بعض المناطق بالعالم القروي الغير مربوطة بشبكة الإنترنت، فقد شرعت الوزارة في نفس التاريخ في بث الدروس المصورة في مرحلة أولى عبر القناة الثقافية، مع إعطاء الأولوية للمستويات الإشهادية. وابتداء من الاثنين 23 مارس 2020 شرعت القناة الأمازيغية في بث دروس مصورة، ثم تلتها قناة العيون منذ الثلاثاء 24 مارس 2020، مما مكن من تغطية جميع المستويات الدراسية من السنة الأولى ابتدائي إلى السنة الثانية بكالوريا. وبالتالي فقد وصل عدد الدروس اليومية التي تبثها القنوات التلفزيونية الوطنية الثلاث إلى 56 درسا كل يوم، بما مجموعه 730 درس منذ انطلاق هذه العملية. كما بلغ عدد الدروس المصورة التي تم إنتاجها إلى غاية الأربعاء فتح أبريل الجاري حوالي 2600 درس على المستوى المركزي والجهوي والإقليمي. ولأجل تمكين الأساتذة من التواصل المباشر مع تلاميذهم وكذا تنظيم دورات للتعليم عن بعد عبر أقسام افتراضية تتيح إمكانية إشراك التلاميذ في العملية التعليمية التعلمية، أطلقت الوزارة ابتداء من الاثنين 23 مارس 2020 العمل بالخدمة التشاركية تيمس التي المدمجة في منظومة مسار، حيث بلغ عدد الأقسام الافتراضية التي تم إنشاؤها إلى غاية يوم الأربعاء فتح أبريل الجاري 400 ألف قسما افتراضيا بالنسبة للمؤسسات التعليمية العمومية، بنسبة تغطية تساوي حوالي 52% من مجموع الأقسام، و 30 ألف قسم بالنسبة للمؤسسات التعليمية الخصوصية بنسبة 15%. كما بلغ
المستعملون لهذه الخدمة في فاتح أبريل ما مجموعه 100,000 مستعمل نشيط، علما بأن هذه الأرقام تتزايد يوما بعد يوم. وفيما يتعلق بتكوين الأساتذة، أطر الأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين وأطر الإدارة التربوية عن بعد، والذي يتم عبر بوابة خاصة بهم التكوين، فقد بلغ عدد المستفيدين من هذه العملية إلى غاية الأربعاء فاتح أبريل 2020 23,000 مستفيد. أما بخصوص قطاع التعليم العالي، فإن الجامعات تتوفر على منصات إلكترونية مكنت الأساتذة الباحثين من وضع محاضراتهم ودروسهم رهن إشارة الطلبة بنسبة تغطية تتراوح ما بين 80 و 100%، كما تم انطلاقا من يوم الأربعاء 25 مارس 2020 الشروع في بث دروس ومحاضرات عبر القناة التلفزية الرياضية. تهم سلك الإجازة الأساسية 3 ساعات للبث، 6 دروس يوميا، على أن يتم الانتقال إلى 6 ساعات 12 درسا في اليوم ابتداء من الاثنين 6 أبريل الجاري. وعلى مستوى قطاع التكوين المهني، أعطت الوزارة ومكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل الانطلاقة الرسمية لبوابة إلكترونية للتعليم عن بعد ابتداء من الخميس 19 مارس 2020، كما وفرت إمكانية خلق أقسام افتراضية من أجل التواصل المباشر بين المكونين والمتدربين عبر الخدمة التشاركية تيمس. ومن أجل تيسير الولوج إلى مختلف المنصات الإلكترونية وتمكين جميع التلاميذ والطلبة والمتدربين من متابعة التحصيل الدراسي والعلمي في أفضل الظروف الممكنة، وبتنسيق مع وزارة الصناعة والتجارة والاقتصاد الأخضر والرقمي والوكالة الوطنية لتقنين الاتصالات، قررت شركات الاتصالات الثلاث أن يصبح الولوج مجانيا بصفة مؤقتة إلى جميع المواقع والمنصات المتعلقة بالتعليم أو التكوين عن بعد. الموضوع من طرف الوزارة، مع الإشارة إلى أن هذه المجانية لا تشمل البث المباشر عبر قناة اليوتيوب. ونظرا للوضعية الاستثنائية التي تعيشها بلادنا والتطورات التي عرفتها مؤخرا، وضمانا للاستمرارية البيداغوجية وتفاديا للآثار السلبية التي قد يسببها أي توقف في التحصيل الدراسي والعلمي الذي يتم حاليا من خلال التعليم عن بعد، فقد عملت الوزارة على مواصلة التعليم والتكوين عن بعد دون توقف، وبالتالي تم تأجيل العطلة الربيعية التي كانت مقررة، وذلك بالنسبة لجميع الأسلاك الدراسية التابعة لقطاعات التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي. وفي هذا السياق عملت الوزارة على إدراج حصص للدعم والتقوية عن بعد بشكل تدريجي في شبكة برمجة دروس التلفزة المدرسية التي يتم بثها عبر القنوات التلفزية. وتثمن الوزارة انخراط الأمهات والآباء وتدعوهم إلى المزيد من التعبئة من أجل مواكبة بناتهم وأبنائهم، فإنها تدعوهم إلى توفير الظروف المواتية لهم من أجل التحصيل الدراسي عن بعد وفق برنامج مضبوط يتماشى، والبرمجة التي وضعتها الوزارة والتي تراعي التدرج البيداغوجي للتعلمات ويأخذ بعين الاعتبار خاصية التعليم عن بعد، والتي لا ينبغي أن تتجاوز فيها مدة التعلمات 4 ساعات ونصف إلى 5 ساعات في اليوم كحد أقصى، مع تخصيص فترات زمنية لأخذ قسط من الراحة والقيام بأنشطة ترفيهية تمكنهم من تجديد طاقتهم الذهنية والجسدية. كما تنوه الوزارة بجميع الأستاذات والأساتذة والمكونين والمفتشات والمفتشين وجميع الأطر التربوية والإدارية والتقنية مركزيا وجهويا وإقليميا على انخراطهم اللامشروط في جميع التدابير التي اتخذتها الوزارة، والتي من شأنها
ضمان الاستمرارية البيداغوجية، وتتقدم بعبارات الشكر والامتنان إلى جميع الشركاء الذين ساهموا في المجهودات المبذولة من أجل مواصلة التحصيل الدراسي لبناتنا وأبنائنا في ربوع وطننا الحبيب. إلى اللقاء.